هلا هون نطلع عندي، هلا هي method، شوفوا شو عملنا، عرفنا Q i، Q شو كانت؟ ثيتا، بس هي مش ثيتا واحدة، هي vector، فسميناها vector، okay؟ هو vector مش لانه هو اتجاه بالفضاء، هو vector لانه مجموعة من ال variables عم باخذوا قيم، رتبتهم بهذا الشكل وانا سميتهم vector. Okay ماشي، فاهمين؟ الكل فاهم؟ هذه it's a very convenient way اني احط بدل ما اقول ثيتا 1 وثيتا 2 وثيتا 3، سميت هذا pose، pose P O S E، مش pause P A، pose. ايش يعني pose؟ حكينا في pose معين، بدي اوصف pose معين لهذا الروبوت، عرفت ال set زوايا، هذا ال initial فسميته هون initial i، Q initial، Q i بيساوي 0 0 0 0 0 0، وجيت بعدين حطيت هون هاي عندي method. شو ال method هون؟ عملت application ال method forward kinematics على ال serial class، على instance of the serial class او the serial link، ال class serial link، بس اعطيته parameter، ال parameter اللي اعطيته اياه هو Q i. فقلت له شو عم بساله هون capital T؟ شو السؤال اللي عم بساله اياه؟ شو ال position بوصل او الحاله؟ تمام. اذا ال tool ايش ال orientation وال position تبعت ال tool بالنسبة لل base لهذا الروبوت اللي انا معرف لك اياه لما بعطيك ال pose 0 0 0 0 0 0. Okay ماشي، واضح الكل فاهم هذا السؤال؟ ولاحظوا عم نحكي ال tool بالنسبة لل base، دخلنا ال tool ودخلنا ال base. هلا احنا ال tool مفترضينها ان هي نفسها ال origin تبع ال sixth frame، وال base هي نفسها ال origin تبعت ال first frame او zero frame. فهون احنا مش مميزين بينهم، هذا فراح تعطيني ال orientation او capital T بالنسبة لهدول. اذا ندخلها احنا هلا هون، رح ناخذ هلا هاي سهلة، Q i رح تتعرف، وراح بعدين يعطيني ال forward kinematics copy. انا بفضل ادخله بال command window عشان انتم تشوفوا شو اللي بيصير. اذا هون لو جينا اطلعنا الان على هاي، هي عرفنا Q i، بعدين الجواب اللي جاوبني اياه، لاحظوا شو جاوبني؟ ايش جاوبني اول شيء عن ال orientation؟ قال لي ال orientation هي نفسها. Okay؟ ال orientation هي نفسها ما تغيرتش الهاي، اذا اعطاني نفس ال orientation مش 1 1 1، تمام؟ وبعدين اعطاني هون displacement. هلا ممكن نشوفها هاي ال displacement طبعا في ال X وفي ال Y وفي ال Z. خلينا نطلع نشوف هلا هون، بس انا بدي اشوف ال base انا شو عرفتها وشو عرفت ال zero، او خلينا نرسم. هلا بقدر انا اعمل له plot، فبقدر اقول هلا our Puma 560 dot plot. هلا هاي كمان method، ففي عندي method، طبعا ال method بتشتغل على كل object بشكل مختلف. فلما انا اقول plot على instance of class serial link، بياخذ الروبوت هذا وبرسمه في ال 3 dimensional space تبعنا، بس باي pose بعطيه ال pose اللي هو Q i، فبحط له pose Q i. على فكرة هذا بنسميه joint space، لانه هو ما بحكي عن Cartesian space، بحكي عن joint space. شو يعني joint space؟ يعني عم بعرف انا القيم تبعت الزاوية الاولى والثانية والثالثة والرابعة والخامسة والسادسه، هدول بنسميهم joint space. عرفت ال joint space وقلت له اعمل لي plot لهذا الروبوت. خلينا نشوف هلا شو بعطينا اذا دخلنا هذا ال instruction. عندي هلا اعمل plot، خلينا نطلع عليه، خلينا نتاكد اول شيء انه مزبوط كلامنا اللي حكينا عنه اللي هو ال displacement. هلا بنرجع لهم ونشوف ال orientation. هلا اول شيء بنطلع على ال axis اللي هون، هي عندي ال X direction، ال positive X direction. ففعلا لاحظوا هي ال X، هذا ال fixed، هذا ال universal. متذكرين حكينا ال fixed شو يعني fixed؟ fixed بالنسبة لهذا ال frame، هيو الرقعة الكبيرة هاي، الرقعة الكبيرة هي ال X تبعها positive بهذا الاتجاه، وراح يضل positive شو ما لف هذا اويلر، شو ما لف هذا هون، هذا بضل fixed. Okay، عشان هيك كنا نرجع نقول fixed بالنسبة لمين عم بلف لما نعمل fixed rotation؟ بالنسبة لهذا ال X وهذا ال Y وهذا ال Z. بالنسبة لمين عم بلف لما بقول اويلر؟ بالنسبة لل axis الجديد اللي تكون هون، هدول ال axes بضلهم يتغيروا. Okay، بس لما بقول انا fixed rotation حوالين ال X، هذا ال X اللي بحكي عنه. لما بقول fixed rotation حوالين ال Y، هذا هو ال Y اللي بحكي عنه، وهذا هو ال Z اللي بحكي عنه. عندي هاي الرقعة اللي تحت هون، هي لاحظوا ال X هي التدريج تبعه 0.5، 1 ناقص 0.5 ناقص 1، وال Y نفس الشيء بهذا الاتجاه، وال Z بهذا الاتجاه. هلا بدنا نطلع، احنا حكينا هون قلنا هو معطيني هذا الزوايا هون، اظن هذا ماخذ مش تبع الكتاب، هذا ماخذ تبع البوما نفسه. هلا بنشوف نطلع عليه. خلينا اول شيء نطلع هون، راح الف هذا تشوفوه، هاي بتقدر تلفه من اي orientation بدك اياها، وهي واضح هون، هي لفيته عم نطلع عليه من الجنب تماما. فهي عندنا اللي كان هون اظن 0 1، وهي ال base هون، او ال base احنا رافعينه اظن هون ال base عندي 0 0، تمام، حاطينه عندي 0 0، بس ال base قصدي هون النهاية، فاحنا مش رافعين الروبوت هذا. بعدين هلا لاحظوا اول شيء خلينا نطلع على ال orientation، ال orientation احنا شفناها كانت identity matrix، ال orientation مش ال translation. فهيها ال X باتجاه ال X، ال Z باتجاه ال Z، ال Y احنا مش شايفينه هون، بس اذا لفينا شوي رح نشوف ال Y. هي واضح انه ال Y كمان باتجاه ال positive Y، فال Y هذا باتجاه ال positive Y من هون، مضبوط؟ ليش شكله لافف؟ بس هيك ببين هذا، بس هو ال Y لا مضبوط، ال Y باتجاه ال Y صحيح؟ مضبوط. هي ال Y، هي اذا بدنا نطلع عليه من هون من فوق، من فوق. ماشي ماشي okay، هي من هون، هي واضح انه عندي ال Y باتجاه ال Y، مش هيك؟ او بدك تطلع عليهم كلهم من فوق كمان بامكانك تشوفه بهذا الشكل. هي واضح انه عندي ال X باتجاه ال X وال Y باتجاه ال Y وال Z باتجاه ال Z. اذا لو رجعنا هلا هون لل T اللي اعطاني اياها، ال T شو قالت لي؟ قالت لي الطول بالنسبة لل base ال orientation تبعها 1 1 1، معناها ال orientation هي نفس ال universal X Y Z. okay ماشي واضح الكل؟ لكن قال لي translation مش zero، في shift. شو ال shift اللي هون؟ 0.5 0.4523، معناها انا بال X عامل shift باتجاه ال positive 0.45، negative 15 سنتيمتر باتجاه ال Y، وال Z مرتفع 0.433. هاي اذا طلعنا على الارقام هدول رح نشوفهم هون، اذا بتطلعوا هون رح تشوفوا. خلينا نتاكد من ال X اول، واسهل شيء نتاكد من ال X اذا حطيناه بهذا الشكل يا من فوق او من الجنب. هاي بتشوفوا، رح تشوفوا هون هي ال origin تبع ال tool، احنا حاطين ال origin تبع ال tool هو نفسه ال origin تبع frame 6. هي ال origin تبع ال tool راجع شوي عن ال 0.5 اللي هو كان 0.45 بال positive X، مضبوط؟ ال Z قديش مرتفع بال Z؟ اظن كان محطوط في الهاي 0.4 شيء، مش هيك؟ 0.43. okay هي هون، هي هذا لانه هي عندي من zero لهذا، وال Y كانت negative. خلينا نطلع على ال Y نتاكد انها negative. هاي واضح انه ال Y negative، لانه هذا shifted من هون. فهي ال Y، هي ال Y axis، هي ال negative Y axis، وهي point 15 سنتيمتر تقريبا، هي 50 سنتيمتر او نص متر، 15 سنتيمتر هون. اذا ال forward kinematics اعطاني طريقه اشوف. وهلا بدك تحط الزاوية اللي بدك اياها. شو رايكم احنا نحط زوايا؟ هلا انتم تعطوني زوايا ونعملها. راح اسكر هذا. ايش رايكم ناخذ هلا احنا زوايا مختلفة؟ ايش بتحبوا نلف؟ خلينا نلفه بثيتا 1، نلفه حوالين نفسه، نلفه حوالين نفسه مثلا 60 65 درجه. فبنيجي بنقول الان Q new مثلا بيساوي new بيساوي، وراح نعطيها هلا الزوايا اللي هي، خلينا نلفه بس، راح نلفه حوالين نفسه 60 درجه، 65 درجه او 60 درجه عشان نسهل حالنا. 60 درجه اللي هي pi على 3، مضبوط؟ والباقي راح نحطهم 0 0 0 هيك، مضبوط؟ وبعدين هلا راح نعيد نفس ال command اللي هو plot، بس هون راح نغير بدال Q i راح نحط Q new، مضبوط هيك ال instruction تبعي. هلا نطلع عليه من هون. اذا اطلعنا عليه واضح انه لف هلا باتجاه ال X وباتجاه ال Y، لفيناه تقريبا 60 درجه. باي 60 درجه positive؟ لانه حوالين ال Z، فلفينا بهذا الاتجاه، مضبوط؟ شو بنقدر نعمل الان؟ نقدر نعمل forward kinematics. شو بيسالوا ال forward kinematics؟ ال forward kinematics الان بيسال، بقول هاي ال forward kinematics، بقول لي اعطيني ال T ال orientation وال homogeneous transformation اللي مرتبطة ب Q new. ف Q new هلا احنا هون بنغير هاي ل Q new نعطيه. هلا لاحظوا شو اعطاني؟ اعطاني هلا هون شيء مختلف، تغيرت ال orientation، في عندي rotation. حوالين مين ال rotation هذا؟ حوالين ال Z. okay ماشي، حوالين ال Z بمقدار cosine ال 60، مش هيك؟ مش هاي cosine ال 60 نص، وناقص sine ال 60، sine ال 60، cosine ال. okay تمام؟ ال translation لاحظوا ال Z ما اختلف، منطقي انه ال Z ما يختلف، بس مين اللي اختلف؟ ال X وال Y لانه زحته. ماشي واضح؟ الكل فاهم ليش اختلف ال X وال Y بس ال Z ما اختلف؟ لانه عم بعمل rotation حوالين ال Z، فانا ضليت ال tool تبعتي ضلت بنفس الارتفاع. واذا بنطلع عليها هون راح نشوف انه ال X وال Y هم اللي اختلفوا، ال Z المفروض انه ما يكون اختلف من هون. ما عملنا له plot، okay نعمل له plot. اذا هي نعمل له plot مرة ثانية ونطلع عليه هون، راح تشوفوا الان اول شيء نتاكد ال Z، ال Z ضل لسه 0.43 مش هيك؟ هيو ال Z ضلت هون، خلينا احاول اكبرها. هي ضلت هون تقريبا بهاي، بس لكن اللي اختلف الان هو واضح ليش ال X وال Y ليش لازم يختلفوا، لانه احنا لفينا حوالين هاي. ايش كمان ممكن نعمل؟ ممكن نعمل orientation جديدة لل tool بس اخلي نفس ال position. فاذا بدنا نعمل orientation جديدة لل tool مثلا نخليها موجهة باتجاه مختلف، راح اجي اعرف Q، Q جديدة نسميها مثلا N N N. هلا راح ارجع هذه هون، او خلي هاي تكون 90 درجه، فراح اعملها pi على 2، او خلينا نعملها negative عشان يلف بعكس الاتجاه، pi على 2، فراح الفه 90 درجه بال Z ال negative، راح يرجع رجوع. وبعدين عندي راح نيجي مثلا خلينا نحط ال rest، ال rest نحط لها orientation مختلف. فبدل ما ال rest، ال rest كانت هيك مش مضبوط، او لكم خلينا نرجع هاي، حتى رجع هاي zero، خلي هذه zero. وال rest الان راح احطها وين بتحب نتجه بال rest؟ مثلا خلينا نحط لل rest orientation مثلا point، خلي هذه zero وهذه zero، وخلي اخر شيء نلفها، مش هاي بتلف الستة، نلفها 90 درجة. شو رايكم؟ اللي هي frame 6، وممكن بعدين frame 5 نحركه بعدين بهذا الاتجاه. فخلينا نحرك مثلا حطينا 0 0 0 0 0 ونلف هاي ب 90 درجة، فراح نلفها pi على 2. pi على 2، okay. وبعدين هلا راح نعمل نفس الشيء، راح نعمل plot، بس راح احطه هون ايش كانت N N، سميناها N. هلا اذا بنطلع على هاي بتلاحظوا انه هو الوضعية تبعته ضلت نفسها، الاختلاف الاساسي انه ال rest هاي، فبطل هلا ال X موجه باتجاه ال X. لاحظين ال X وين اتجاهه؟ هي ال X هون، بس هذا تبع ال tool صار هيك، لاني لفيته كانت هيك الايد. اخر 6 كان ممكن طبعا احرك 4 كمان، هاي الوضعية 4 و6 منطبقين، فلو حركت 4 وحركت 6 كان راح يعطيني نفس النتيجة. قديش لفيتها؟ positive 90 درجه. لا اتجاه اتجاه ال Z. هلا هون النقطة مهمة بقى، اتجاه اي Z هي راح تلف؟ مش هذا ال Z تبعها. ما تقدر هي تلف غير حوالين ال axis تبعها، مزبوط؟ وين ال axis تبعها موجه ولا بتنكسر؟ افرض ال rest هيك كانت، او ال rest هيك اتجاهها وال Z هيك، بقدر الف ال rest حوالين هذا ال axis ال Z؟ لا، بلف حوالين ال Z تبعها. okay ماشي، الكل واضح فاهم؟ هي حظها انها كانت واقفة هيك. هلا راح الف الهاي هيك اذا بدكم، راح الف 5 هيك، وهاي راح تلف، اذا لفيت 5 بهذا الاتجاه 90 درجه راح تلف هذه بهذا الاتجاه. فواضح هلا لف 90 درجه حوالين ال Z تبعته، فصار ال X هون، ضل ال Z هون وال Y هون. فلاحظوا ال Y صار باتجاه ال negative X، وال X صار باتجاه ال positive Y، وال Z تبع ال tool ضل بهذا الاتجاه نفسه اللي هو كان اصلا موجود فيه.